السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شلون صحتكم؟ قدمنا لكم مغامرة جديدة من مغامرات ابن عقاب. يود اليوم مغامرة مالتنا مختلفة. قلنا لنا اكو بستان بتين وبرمان وبمشمش، كل شيء بالبستان يا ولد. فجينا ندخله ونراكم بالتفاصيل. اذا ما كان لايك خلي لايك لهذا الفيديو، ولو ما مشترك بالقناة انزل اشترك بالقناة. تحياتي للجميع. user الانستغرام راح اخلي لكم هنا بالشاشة، راح تلقونه. تابعوني بالانستغرام وراسلوني، قولوا لي اي مغامرة تعجبكم، راح اطلع واصور لكم. تحياتي للجميع، اخوكم ابن عقاب، وتعالوا نكمل فيديو انا وياكم. نشوف الحبايب قلبنا، هاي بساتين التين والرمان، جينا اليوم عليها نستطلعها بالكامل. شوف حبايب قلبي، دخلنا اليوم بساتين التين والرمان. نشوف هذا البستان متروس تين ومتروس رمان، بس التين والموسم مالته كمل، بقى بس الرمان وقليل. فجينا اليوم نراويكم بالتفاصيل، خليكم ويا الفيديو والمشاهدة ممتعة. الجماعة ما زارعين بس تين ورمان، لا زارعين، شوفوا هنا زارعين نومي، وهذا النومي مو الاصفر، الاخضر اللي يصير خضر اللي تنزرع يعني فول يعني. هاي شجرتها، هذا تكي اعتقد، اي تكي كلش حلو يعني يا ولد. وهذا عنب. تشوفون حبايبنا، وعلي بستان العملاق، بس شنو منتهي الموسم مالته بالكامل، يعني موسمه منتهي وحايشيه، واعتقد بس رمان ضال. يعني احنا لو جايين بنفس الوقت بنفس الموسم لا الا طرقاعه. بس هذا يفيدهم كلش، بستان كلش حلو، هم زارعين بديهم، يعني ما مو كلش كبير، لا صغير بس خوش مرتبينه ترتيب على حسب الاصول، والله خوش مرتبينه والنعم منهم. شوفوا خبط، شوف عندك هذا براك العنب، شوفه الا فول وعلي يا ولد. استمر بالفيديو. قمت ليلي يموت عليك وعد الخبل ومسلسلين اثنين عليك. نطرتك لا تعود شفاك بالما تجي موشانه كل شي يصير بيه. احبك قلت له بالعباس قالاه تحبني ودار ويها وقطع بيه. شعير جدمك لعد غيره مليته تهت لو ذاك المسامر مليته. المكان اللي ما مليته انت مليته دمع لو زارعك خضرت بيه. شوفون حبايب قلبي، هاي خوخه، شوفوا خلنا اقرب عليكم، هذه خوخه، خلنا اطلع لكم اياها من هنا كلش تصير واضحه. هاي هذا الخوخ المعدله، يعني عملاق عملاق عملاق، ما خوش محافظين عليه. البستان لا وسخ ولا شي، نظافه فول، البستان يخبل يعني. حتى القاعه سنة حاليا، بس والله العظيم اتمنى من عندكم يظلون يستمرون به وما يتركون وتنتهي صلاحيته. انا اللي اريده من عندكم لازم يستمرون به، والله العظيم بعضهم فول وعلي فول. طاوع عندك هذا حبايب قلبي، هذا الرمان الزين، هذه بعد بحالاتها. وهذا باع، تعال هنا ركز عليه، هذا يجي العصافير تجي الحمام تاكله، او الغرابات تجي تاكل وتعوفه. باوع من تيكيل، باع كله منتي، فالشغله مرتبه يعني. هاي الثانيه، فول بعد وحده، شوفوها يعني شي مرتب. لأني كذلك. وهاي واحدة ثانية عشناها، هسه راح ناكلها ونعطيكم الطعم. كما تشوفون حبايب قلبي، هذه هي الرمانة، راح ناكلها ونعطيكم الطعم. بيها مرورة شوية قليل، يعني نسبة المرورة تقريبا 10%، بس طيبة حلوة يعني. طبعا الولد ما جايب وياي ماي ومتت من الحر، العرق قام ينزل منه ومنه. تعال كمل. البستان هذا طلع طرقاع بعلي. انا لا اراكم شنو حتى زارعين بيه. شنو زارعين بيه؟ هاك شوف بانية عمي، وين عشاق البانية؟ وينكم النسوان انتم تحبون البانية؟ وين كان؟ صيرا هيك بيك حاط زرعا هيك بساتين سوا زرع. تحياتي لكم. كملوا الفيديو. اريد هسه زين ادحك وياكم، يعني هسه انا قناتي جاي تصعد الحمد لله والشكر، بس لايكات ماكو. مصيبتنا على اللايكات. هسه احنا انا وياكم قوم، ليش؟ لان اللايكات ما جاي تخلون. مشاهدات كلش حلوه وعاشتيكم على المشاهدات، الله يشهد كلش مشاهدات حلوه جاي تصعد، بس شنو ماكو لايكات. فولد اتمنى من عندكم تخلون like، توصلون هذا الفيديو 1000 like. تحياتي للجميع، اخوكم ويبقى اخوكم ابن عقاب. على راويكم بويا، شوف البيتنجان عمي، هذا البيتنجان الزين، هذا البيتنجان الزين عمي. هاي البانية، هاي لو هيك من عندهم راح افتح له علوة. والله بيتنجان بيه 70,000 حظ. هذه طايحة في المكان، هاي شيبة هاي اعتقد طايحة. تعالوا نكمل. شوف شنو هذا. شوف انا عندي احلى شيء هذه، انا لا اشوف انا هذه بالرمان قلت ها هي صار الرمان. شوفوها، انا قلت اذا ها. طبعا تكرمون لبست حذاء لان البستان بسله، وهسه دخلت لي سلايه حتى من الحذاء، من جوا من انا من الحذاء دخلت لي سلايه والله. ركزوا له، هذا شنو؟ هذا شنو؟ اللي يعرفه يكتب لنا التعاليق. هاي وردته، خلنا نراويكم وردته. هاي وردته وهذا هو، بس شنو ما اعرف. هذا التين العراقي، هذا باعو اللقو العراقي عملاق، بس هذا اعتقد والله خل نشوفه يابسه كلش، لان موسم التين خلاص. انا منزل فيديو، نزلت فيديو لكم تقريبا صار له شهر او شهر ونص، منزل بيه تين. هذا من نزلته كان موسم التين، شفتوا التين؟ شوفوه بالذاك الفيديو، التين يعني full. بس هسه احنا تقريبا شهر التاسع، 25/9. بس اهل البستان اذا تشوفوني بناتنا علي، اتمنى من عندكم تحافظون على البستان مالتكم. يعني ولد تشوفون الخيار اغلبيتكم يصيح له عطروزي، صح ولا عطروزي ولا من اللي يصيح له عطروزي يكتب لنا بالتعاليق. ما بي خيار. شفت له وحده صغيره هنا، هاي شوفوها، هاي بس بعد بس صغيره حرامات تقطعها. نظرة على الساجة يا ولد، هاي الساجة تنقل ماي من هنا دخله للبستان. طبعا يا ولد شوفوا لنا هذه الآثار، هذه مات اليوم. يا ولد هنا وصلنا في الفيديو، يا رب استمتعتوا بالفيديو وعجبكم. الله يشهد ايدي قام يحكني بسبب البانية. فيا ولد اذا وصلت لنهاية الفيديو خلوا لنا like، اشتركوا في القناة حتى نستمر بالنشر. تحياتي للجميع، اخوكم ابن عقاب صغير. تابعونا في مغامرات جديدة في ثمان الله.